السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي مع فيديو جديد. اليوم الحلقة 7 من مسلسل سلامات أبو البنات في الجزء الثالث ديالو. مهم في البداية غادي نشوفوا رقية من بعد ما كانت هضرة مع ولدها. صافي من بعد غادي نشوفوا أمينة في الدار ديالها، وكان الكامل جايب صحابو كاملين سكرانين معاهم مقصرين. صافي هي كانت كتسخر عليهم، هما كانوا كيغنيو وكيضحكوا بالجهد وحاطين حداهم الماكله وكل شيء. هي اللي وجدات لهم الماكله. شويه الكامل قال لها اجي دير الخاوي وجيبي العامر، قال لها واش نبقى انا غير نعلمك؟ وصحابو كيضحكوا. صافي يعني كان كيستفزها بزاف. شويه غادي يعيط ليها، قالوا لي صحابو جانا الجوع. عيط ليها قال لها امونتي، بقى كيقول لها امونه امونه، واللي معاه كيضحكوا. قال لها واش ديرنا لك الكفته جانا الجوع؟ قالت لي ما كايناش. ويقول لها خرجي جيبيها من عند بوستوف. قالت ليه ما نخرجش نجيبها، خرج انت ولا يخرج شي واحد من صحابك. قال لها اشنو؟ جا لعندها كيجري، شد منها يلا غادي يبدا يضرب فيها وبدا كيغوت عليها. قال لها انتيا تسخريني انا وصحابي، وانتي قال لها شنو كديري؟ شنو هي المهمه ديالك؟ شناهي؟ صافي جو صحابو بقاو كيفكوا فيه. قال لي صافي صاحبي حنا ما جايينش نضربوا، حنا جايين غير نقصروا. صافي الله يهديك. وداوه وغادي يكملوا السهره ديالهم. شويه قال لي صاحبو انا غادي نتسخر ليه. قال لي يلاه طلع معايا تبعني. طلعوا للبيت ديالو، جبت الصناديقه قدامه. جبت الصناديقه وعطاه الفلوس. قال لي جيب 2 كيلو ديال الكفته، وقال لي جيب داكشي اللي خاصهم. صاحبو شاف الفلوس بقى كيشوف، يعني الشوفه ديالو كان فيها الغدر. ويقول لي كامل وسير صاحبي. قال لي واش انت تبقى حاضيني؟ قال لي ما عطيتك فلوس بالزايد. عطاه تقريبا 300 درهم. قال لي صافي هذيك 300 درهم غادي تزهينا اليوم. من بعد غادي نشوفوا امال. اتصلت بماماها. وكانت كتسولها كيف دايره وداكشي. قالت لها كوني هانيه ماما، راه سفيان دير اكثر من جهدو معايا. صافي قطعت عليها، عطاها سفيان الدواء ديالها شرباتو، وكان هو مقلق ومهموم. قالت لي سفيان شنو كاين؟ قال لها لا ما كاين والو. قالت لي شوف قرب حدايا. هو يقرب حدايا. قالت لي انا كنعرفك مزيان، كنعرفك فاش تكون فرحان وكنعرفك فاش تكون مقلق. قال لها كنفكر غير في الوالده. قالت لي شوف انا حتى انا، قالت لي السبب في هذا الشيء. قال لها كيفاش؟ قالت لي حتى انا ما كنتش كنتعامل معها زوين، حتى انا خسرتها. قالت لي كنت نتعامل معها زوين ما كانتش غادي تخرج من الدار. ويقول لها ماشي مشكل. قال لها شوفي انا راني توحشت بزاف وما كرهتش نعنقها. قالت لي ان شاء الله شي نهار غادي ترجع وغادي نعنقوها بجوج. قالت لي يلا ضحك دابا شي ضحكه. صافي غادي يبقاو يضحكوا بجوج بيناتهم. من بعد غادي نشوفوا توريه شاده سهام في الدار ديالهم، وسهام ناعسه وتوريه ناعسه ومخلين التلفازه خدامه. شويه غادي يدخل المختار. دخل ولقى التلفازه خدامه، غادي يهز التليكوموند يبغي يطفيها. شويه غادي يهز سهام، غادي يهزها بشويه باش ما يفيقهمش، وغيبغي يديها للبيت ديالها. يلا كان غادي يدخل البيت وهي تفيق. توريه قالت لي بابا اسمح لي، وفاقت حتى سهام. قالت لي اسمح لي داتني عيني. قال لها ماشي مشكله بنتي. قال لها دخلي البنت. قال لها ما خصكمش تبقاو تنعسوا هنا، راه كاين البعد. دخلها البيت باش تكمل النعاس ديالها. دخلاتها ورجعت عنده. قالت لي بابا. ويقول لها بنتي. قالت لي واش فرحان؟ قال لها انا فرحان بزاف. قال لها عرفتي سهام راه كتشبه لك بزاف واحد الدرجه كبيره. قال لها والضحكه ديالها في حالك. قال لها انتي ملي كنتي صغيره انتي الوحيده في خواتاتك اللي كنت كندخل الدار معطل وكتفيقي. قال لها وكتجي تعنقيني وتسلمي ليا. قال لها شحال من حاجه. شويه غادي يكونوا هضروا وغادي تخرج عندهم سهام. قالت لهم انا جيت. ويقول لها واش من عستي؟ قالت لي لا ما جانيش نعاس. ويقول توريا انت بنتي دخليها معاك باش يديها النعاس، يلا سيري حداها. وصافي غادي تدخلها توريا وسلامات غادي يطفي التلفازه. من بعد غادي نشوفوا نيامين جالسه في الصاله وكتقاد في ضفارها. شويه غادي تدخل رقيه. دخلت تقول لها طاتي. قالت لها نعم. قالت لها فين كنتي؟ قالت لها علاش بالسلامه؟ قالت لها تعطلتي. هذا قالت لها ما تخافيش عليا كان معايا الشيفور. قالت لها هذا بالسلامه اللي كنتي عنده ما خافش عليك توصلي حتى لدابا. قالت لها ما فهمتش. هي تقول لها يوسف كنتي عند يوسف. قالت لها ما خافش عليك صيفطك في هذا الليل هذا. قالت لها وانت فين بغيتي توصلي؟ قالت لها علاش مشيتي عند يوسف؟ قالت لها شوفي يا نعمين. قالت لها ما عمرك تدخلي ما بيني وما بين ولادي. قالت لها يوسف ولدي ومشي نشوفه وقت ما بغيت، حتى واحد من حقه يتدخل. قالت لها لا لا لا، انا اي حاجه كتعلق بحسام كتدخل فيها. قالت لها يا اما تختارينا حنا يا اما تختاري يوسف. قالت لها اشنو؟ واش عارفه راسك شنو كتقولي ولا لا؟ قالت لها عارفه راسي شنو كنقول مزيان. يوسف ما بقاش منا. قالت لها وكنفكر وكنقول واش هو بعدا ولدك ولا لا.
قالت لها بحال هذاك النوع محالش واش يكون ولدكم. المهم قالت لها حسام هو اللي كاين هاد الساعه، وغتختارينا يا اما حنا يا اما ولدك يوسف. قالت لها واش عارف راسك هاد الكلام اللي كتقولي ولا لا؟ قلت لها انا عارفه شنو كنقول مزيان. صافي شويه رقيه غادي تقلق وغادي تخليها. قالت لها شوفي نيرمين، اخر حاجه غادي نقول لك، انا حسام ولدي ويوسف ولدي. قالت لهم ماشي من حقك انتي تدخلي فيا بيناتنا، سمحوا لي. صافي غادي تمشي وتخليها. قلت لها سمحي لي طاتي، انا بغيت غير نقول لك الحق وصافي. من بعد غادي نشوفوا نسرين كانت جالسه كتسنى في يوسف. شويه جا قالت لي فين كنتي؟ ويقول لها البلاصه اللي خليتيني فيها راك عارفه فين كنت. قالت لي وشنو درتي؟ قال لها جات عندي ماما وطلبت مني السماحه. قالت لي اييه. ويقول لها طلبت مني السماحه وقالت لي باش نرجعوا نعيشوا معاهم. قالت لي مستحيل نرجع نعيش معاهم. قال لها حتى انا قلت لها ما نقدرش نرجع لهذيك الدار. قالت لي وزيدون طلبت منك السماحه انت ماشي مني انا. قال لها واش انت مسطي ولا شنو؟ انا وياك راه واحد. قالت لي ايه وانت ما غاديش تهضر على الحق ديالك مع خوك حسام؟ قال لها شوفي، اذا انت ماديه كيهمك الماديات. قالت لي شنو كتقول يا يوسف الله يهديك؟ قال لها انا اهم حاجه عندي في هاد الدنيا هي انت ونادين. قال لها ما كيهمني حتى حاجه من عند هذاك حسام، وما بقيتش كنعترف بيه كاع. قالت لي شوف اسمعني مزيان. قالت لي انا بغيت غير الحق ديالك وصافي. قال لها حتى نتيا فهميني، انا باغي غير نتيا وبنتنا صافي، ومشروعي غادي نضارب عليه، ما بغيت منهم والو. صافي شويه غادي يقول لها وشنو درتي بعد العشاء؟ قالت لي ما وجدت والو، كيحسب لي غادي يدخل مع الشي. قال لها حشومه عليك اني سيرين، واش انا موالف كندخل للدار مع الشي؟ ومشى مقلق. قال لها انا غنمشي نوجدو راسي. شويه غادي تتصل بها لطيفه، قالت لها الو ماما، يوسف راه هضرات معاه ماما وطلبت منه السماحه وقالت لي باش نمشيو نعيشوا معاهم. قلت لها وبنتي داكشي اللي بغينا. قلت لها كيفاش ماما داكشي اللي بغينا؟ قلت لها انا ديك الدار ما عمري غادي نعاود نرجع ليها. شويه غادي تسمع شي حاجه طاحت في الكوزينه، تقول لها ماما قطعي عافاك من بعد ونعاود نعيط لك. وهي تبقى تغوت عليه. قالت لي يوسف شنو درتي؟ قالت لي اكيد غتكون رونتي الكوزينه كامله وانا اللي عارفاك. وغادي تمشي لعنده. من بعد غادي نشوفو امينه مسكينه طيبت هذيك الكفته اللي جاب ليها صاحب الكامل، طيبتها وحطاتها ليهم. صافي شويه حطاتها ليهم وما كانوا ناشطين وكيضحكوا ما عاقلينش. قال لها الكامل اجي ريحي تعشاي معنا. قالت لي بصح انا ما فيا ما يتعشى، غير تعشاو غير نتوما. قال لها راني هضرت معاك اجي تعشاي معنا. صافي طلعات ما هضرتش معاه وطلعت للبيت. ويقول لها نتيا غتردي الكلام على الكامل. بقاو كيقولوا لي صحابو اجي يا صاحبي، قال لهم تسناو وانا غادي نجي. وطلع لعندها للبيت. قال لها علاش كتردي عليا الكلام قدام صحابي؟ قال لها ودني منك. قال لها شفتي فاش كنكون انا وياك ماشي مشكل، ولكن كنكون انا وصحابي اتونسيون تقولي لي شي كلمه ولا ترجعي لي الكلام. بقى كيغوت عليها. قال لي يلاه هبطي تعشي معنا. قالت لي انا فلوس الحرام ما كناكلهمش، واي حاجه تقديتيها من الحرام ما كناكلهاش. قال لها اييه هما اللي كنتي كتوجدي الطبله والماكله والشمع؟ قالت لي كنت صغيره وكيحسب لي انا راني مع راجل. ويقول لها شوفي دابا غنقول لك جوج كلمات بلا ما نقول الهضره. هز واحد القرعه ديال الشراب مهرسه وقال لي غتهبطي تعشاي وحده، ما غتهبطيش غنهبطك بلاتي هي احسن. وشد لها من شعرها وكانت القرعه ديال الزاج في يده. قلت لي صافي السي الكامل. قالت لي غير تهدن. قالت لي غير نزل انا غنهبط عندك دابا. قالت لي غنلبس شي غير شي حاجه. قال لها ماشي مشكل يلاه هبطي غير هكا. قالت لي وحشومه صحابك غادي يقولوا ما مهليش في مراتو. قال لها وبلاتي جبت لك واحد الكسوه اللي كتعجبني. وغادي يمشي للماريو ديالها بقى كيقلب وجبد ليها واحد الكسوه خضراء. قال لها غادي تلبسي هاد الكسوه هادي باش يقولوا راه انت مولات الدار وانت هي مولات الريو الشوار وهبطي لعندنا. قلت لي صافي السي الكامل غير سي انت هبط انا غادي نلبس الكسوه ونتقاد وننزل عندكم. صافي قال انا غادي نمشي وما تعطليش بزاف. شويه غادي تمشي كتجري لبست جلابه ديالها ودارت الزيف وغادي تهرب من الدار. خرجت بشويه بلا ما يشوفها حتى واحد فيهم، هما اصلا كانوا سكرانين. صافي من بعد غادي نشوفو حسام رجع للدار. يلا دخل الدار يجي عنده نيرمين. قلت لي حسام بغيت نهضر معاك ضروري غتلقى شي حل ما بيني وبين ماماك، ما نقدرش نبقى. قالت لي العيشه معاها بحال هكا. قال لها شوفي عافاك الله دخلت بلا ما تبرزطيني. قالت لي لا خاصك تسمعني بعدا. قالت لي واش انا خفت عليها؟ قالت لي خرجت وتعطلات بزاف وقالت لي جات حتى لدابا حتى وصل الليل. وملي سولتها قلت لها فين كنتي راني خفت عليك. قالت لي يا ماشي سوقك. ويقول لها شوفي ماما عارفه شنو كدير واكيد كان عندها شي شغل مبرزطها مشات تشوفه. تقول ليه الشغل اللي مبرزطها هو يوسف، كانت ماشيه لعندو ويعلم الله علاش مشات لعندو في هذاك الليل وجلست معاه وشنو قالت ليه. ويقول لها شنو قلتي؟ شنو غتكون مشات دير عند يوسف؟ تقول ليه في حالي في حالك
مشات لعندو قالت لي وانا ما عارفه حتى حاجه، ملي جات بدات كتغوت عليا، جات معصبه بزاف، يعني غيكون شي موضوع دار بيناتهم. صافي بقى كيشوف وشويه غادي تدخل رقيه، قالت لي هاني مين حشومه عليك. قلت لها علاش كتكذبي، علاش كتقولي هذا الكلام هادشي؟ قالت لها ما كاينش. قال لها حسام فين كنتي وعلاش مشيتي عند يوسف؟ قالت لي شوف ولدي هذاك ومن حقي نشوفه. قال لها علاش مشيتي عند يوسف؟ انا عاود سولتك تقولي نيرمين اكيد غتكون حتى مشات تعطيه شي شيك ويتبقى تشوف فيها. وقالت لها نيرمين ماشي من حقك تدخلي ملي نكون نهضر مع شي واحد في ولادي. قال لها ماما من حقها تتدخل حيت حتى هي عندها الكلمه، وراهي مراتي، كيف ما كتعاملي معايا انا زوين خاصك تتعاملي معاها حتى هي زوين. قالت لي ياك ولدي حسام، دابا قالت لي كتغوت عليا على قبل مراتك. قالها قولي لي شنو مشيتي ديري عند يوسف؟ قالت لي انا نمشي لعند ولدي الوقت اللي بغيت ونجي من عنده الوقت اللي بغيت. وشويه غادي تمشي وخلاتهم هما بزوج. صافي نيرمين بقات كتشوف وعجبها الحال انها تشوف تخاصم حسام مع ماماه. جات لعندو قالت لي حبيبه ما تقلقش، ولكن قالت لي خصنا نتحرك ونديرو شي حاجه ضروري. قالت لي شفتي مادام مشات عند يوسف الا وغتبدا تحن فيه وغتقول بلي حنا اللي ظالمينو، هو اللي عنده الحق. قالت لي وغادي يخسر لينا داكشي كامل اللي كنا كنخطوا ليه وخدامين عليه. صافي من بعد غادي نشوفوا امينه خرجت من الدار، خرجت مشات كتجري دقت على صاحبتها، قالت لها عافاك الا ما خليني ندخل عندك. قالت لها شنو كاين؟ قالت لها راه كامل جامع صحابو في الدار سكرانين وخفت ليه يدير شي كارثه. قالت لها واش دابا تخليني ندخل ولا لا؟ قالت لها دخلي دخلي صاحبتي طلعي. قالت لها انت هي اختي غنخليك تدخلي. وشويه غادي نشوفوا الكامل فاقوا في الصباح، صحابو كانوا حتى هما دايخين، المهم فاقوا وكان الصباح ديك الساعه. غادي يطلع ويبقى يقول امونه امونه. شويه غادي يدخل البيت ويلقى الصناديقه ديالو محلوله ومشاو منها الفلوس، بقات غير 200 درهم، وبقى داكشي ديال لي زاكسيسوار الفلوس ديالو كاملين يعني ما كاينينش. بقى كيغوت يقول اويلا عباد الله شكون دا ليا فلوسي؟ طلعوا عنده صحابو كيجريو. قال لهم غتجبدوا ليا فلوسي دابا ولا نقتل شي واحد فيكم. قال لي صاحبو الله يهديك واش حنا جينا نقصروا معاك تردنا الشفاره؟ هو يشد من صاحبو قال لي شوف انت طلعتي معايا البارح هنا وحسيت بك ماشي هو هذاك. ويقول لي الله يهديك صاحبي. قال لي واش انا قال لي غادي نعض اليد اللي كانت كطعمني؟ قال لي ما يمكنش انا نهز لك فلوسك، شوف شكون كان معانا البارح. قال لي وشكون كان معانا؟ قال لي كانت مراتك. ويقول لا ما يمكنش امونه. وينزل لتحت يلا نزل غادي تدخل. ويقول لها فين كنتي؟ قالت لي كنت بايته عند الجيران حيت انت كنتي باغا تجلسني مع صحابك. ويقول لها وفين هما الفلوس؟ قالت لي اش من فلوس كتهضر عليهم؟ قال لها الفلوس اللي سرقتي. قالت لي انا نديلك فلوس الحرام. قالت لي ما كليتهم حتى الماكله اللي كتقدا بيهم. ويقول لها سمعيني مزيان، غنقول لك جوج كلمات، غنخرج نرجع نلقى فلوسي ولا غندير فيك شي كارثه. من بعد غادي نشوفوه جاي هو وصاحبو نيت اللي دا ليه الفلوس اللي سرقهم ليه. قال لي اليوم غنوريك واحد الحاجه غتصدمك. وصلوا ويقول لي شتي داك الباركو اللي هنا شوفيه مزيان. قال لي ايه مالو؟ قال لي هذاك اللي قلت لك ديال مين غادي تصدم. قال لي وديال من بالسلامه؟ قال لي ديال سفيان. قال لي شنو كتخربق؟ قال لي داك سفيان تا هو عنده باش يدير باركو. قال لي اييه الباركو ديالو هو ويوسف مشاركين فيه. ويقول لي واش بصح هاد الهضره كتقول؟ قال لي مأكد منها 100%. قال لي واكيد مراتك دات الفلوس من عندك وخرجاتهم وصلاتهم لي ورجعت للدار. قال لي انت ما عقتي بوالو. ويبقى يقول كامل واخا عليك امونه، واخا حسابي معك هو الاخر. ويقول لي دابا هاد الباركو مطلعينه بفلوسي انا. قال لي ايه بفلوسك انت. قال لي هذاك سفيان داخل برزقك انت في هاد الباركو وخاصك تاخد حقك. قال لي يكون هاني. واش قال لي ما كتعرفش الكامل يديها يديها. من بعد غادي نشوفوا مبارك مشى لعند الصياده وقال لهم تبارك الله عليكم، بقى كيضحك معاهم قال لهم سيروا تفطروا راني مخلص عليكم الفطور. شويه مبارك غادي يعيط سفيان سفيان ويجي لعندو الكامل. الكامل بدا كيعيط سفيان سفيان بالجهد. ويقول لي شنو بغيتي سفيان صبحنا على الله. ويقول لي واش انت سميتك سفيان؟ قال لي انا كنسول على سفيان. قال لي شنو بغيتي عنده؟ قال لي جاي ندي رزقي. قال لي حقي من هاد البارك. وقال لي اش كتخربق؟ قال لي اي كيف كتسمع فلوسي كاينين هنا. قال لي واش انت مسطي ولا شنو؟ سفيان يتسلف من عندك. قال لي لا ما تسلفش من عندي، ولكن مو سرقت لي فلوسي وداتهم ليه. قال لي اختي ما عمرها كانت شفاره. هو يقول لي ديما كدير لي رزقي، ولكن هاد المره ضربت ضربه صحيحه وانا غنرجع فلوسي كيف ما كان الحال. وقال لي سير عند داك سفيان قول لي يجي عندي بلا ما نشوهو وما يبقاش قاد يهز راسو. هاد المرسه كامله غتشدي خبارو. وغتكون هاد اللقطه هي النهايه ديال الحلقه 7 من مسلسل سلامات ابو البنات.